السلام عليكم. نبداو اكزرسيس ثاني في الماكرو ايكونومي. La commission de transport de la Russie estime que la demande quotidienne de transport par autobus sur la Russie par la relation suivante. Donc la quantité de la demande est qu'est-ce que c'est fait le شكل en sachant que quantité de la demande représente le nombre de billets d'autobus demandés quotidiennement. Donc on a كنهضروا على les autobus. Où P représente le prix des billets d'autobus, alors que R représente le revenu hebdomadaire des usagers, ou PB représente le coût moyen de déplacement par automobile pour couvrir la même distance. Donc voilà, il y a la quantité de la demande, la fonction de la quantité de la demande des autobus. Donc, première question, comment doit-on interpréter le signe positif et négatif précédant le coefficient de chacune des variables, soit هذا ou bien le revenu ou bien هذا. Donc, هنايا ضروري خصنا نكون عارفو les élasticités prix croisé ou revenu, parce que باش نديرو l'interprétation ضروري خصنا نكونو عارفين les cas ديال les trois cas, soit l'élasticité prix ou bien croisé ou bien revenu. Par exemple بالنسبة لهنايا هنا كنهضروا على l'élasticité croisée لأن هذا c'est un bien substituable, parce que حنا كنهضروا على لوطوبيس وكاين واحد بيان سبستيتيابل اللي كيبدل هذاك لوطوبيس هو الفواتير. دونك هنايا هاد بيان سبستيتيابل واش خصنا نقولوا اسكو لي دو بيان سون انديبوندون ou bien نقدروا نقولوا هذوك لي دو بيان سون سبستيتيابل ou bien complémentaire. دونك طونك عندنا هنايا الاشاره هنايا زائد يعني كبر من الصفر، دونك عندنا لي دو بيان سون دو بيان سبستيتيابل. الوغ كو في هاد الحاله هنايا عندنا الريفوني بيان سيغ عندنا دو كا، سوا يكون بيان نورمال او بيان انفيريور. طونك لي سين اللي قبل من الريفوني زيرو موان 0,1 يعني سالبه اصغر من الصفر، دونك هنا عندنا ان بيان انفيريور. الوغ كو بالنسبه للاستيسيتي بري قال لك هنا il existe une relation inverse entre le nombre d'usagers et le prix des billets conformément à la loi ديال la demande. Donc bien هذه هي بالنسبة l'interprétation ديال les signes ou la première question. Donc بالنسبة للدeuxième question, quelle est la relation ou bien l'équation ديال la demande إلا كان عندنا le revenu égal à 300 ou PB égal à 5,80. Donc هنايا يصيفي باش نمشيو نعوضو هاد الغوفوني كيف ما قالوا لنا ب 300 وهاد بي بي نعوضوها كذلك ب 5,80. دونك ابخي كالكيل كنلقاو لا غولاسيون في هاد الشكل كونتيتي ديال لا دوموند تيغالا 6000 ناقص 2000 فوا بي. دونك نلاحظوا بانه ما عطاوناش هاد البري هذا هو ما قالوا لنا عليه والو، دونك غيبقى عندنا كيما هو، ولكن الغوفوني عطاونا و بي بي عطاونا. دونك كنديرو كالكيل نورمال كنخرجو الكونتيتي ديال لا دوموند كتعطينا هي 6000 ناقص 2000 فوا بي. دونك بالنسبه لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا دوموند، دونك عندنا ديما كونتيتي ديال لا دوموند، لا كونتيتي تكون على المحور ديال الافاصيل ديما والبري تيكون في المحور ديال الاراتيب. دونك كيفاش لقينا هنايا هاد المستقيم هذا هاد 6000 وهاد 3. دونك سيبوزون هاد الكونتيتي ديال دي تيغالا هي y و بي هي x، دونك غتولي عندنا باغ اكزومبل y تيغالا 6000 ناقص 2000 فوا x. دونك سيبوزون هنا عندنا دونك باش نحصلوا على هاد المستقيم، خصنا دو بوين. ديجا راه هو غولاسيون ديال المستقيم لان كيتكتب على شكل y تساوي ax زائد b. دونك الا افترضنا بان هاد x تيغالا 0، دونك y تيغالا 6000. دونك بوين 0 6000 0 في الافاصيل و 6000 في الاراتيب، دونك تعطينا هاد البوين هذا هي، وبيا العكس يعني 6000 في الافاصيل و 0 في الاراتيب تعطينا هاد البوين هادي. وي الى افترضنا باغ اكزومبل ان الكونتيتي ديال لا دوموند تيغالا 0، دونك البخي شحال غيولي كيساوي لنا؟ نحولها 6000 لجهه اخرى تولي ناقص 6000 ونقسموها على ناقص 2000 هي تعطينا هي البخي غيولي ناقص 6000 على ناقص 2000 هي 3. دونك فوالا النقطه الثانيه وكنرسموا هذا المستقيم. دونك هذه هي ليليستراسيون غرافيك بالنسبه للغولاسيون ديال او بيان ليكواسيون ديال لا دوموند.
واللي قلنا انها تكون على شكل مستقيم. دونك بوي كندوزو للسؤال الاخر. Quel devrait être le prix des billets d'autobus si la commission de transport de la Rive-Sud ne dispose quotidiennement que de 4000 places, qu'elle vise un taux d'occupation de ces autobus de 100%. دونك هنا يعني اننا خصنا هذاك لي زوطوبيس يعمروا 100% من البلايص ديالهم، وعطاونا لا كونتيتي دوموندي هي 4000. دونك هذه هي الكونتيتي دوموندي. دونك نعمروا هاد الكونتيتي ديال لا دوموند نعوضوها في الغولاسيون، نديرو 4000 كتساوي لنا 6000 ناقص 2000 فوا بي باش نخرجوا بيان سيغ لو بخي. حنا كنقلبوا على لو بخي. دونك يسيفي باش نعوضو كنرجع هنا 6000 ماشي 600. دونك كنديرو لو كالكول كنخرجوا لو بري. دونك كنخرجوا لو بري كيخرجنا البري تيغالا دونك باش نديرو واحد الطو دوكيباسيون 100% في لي زوطوبيس ديالنا بواحد لا كونتيتي ديال لا دوموند اللي هي 4000. دونك لو بري خاصو يكون تيساوي لنا واحد ديال الدولار. Donc, puis, quel serait le nombre de passagers supplémentaires si le coût des déplacements par automobile augmentait de 2. Donc, هنا كنهضروا على البيان سبستيتيابل. هذاك البي بي غادي يطلع لنا بجوج، يعني هو كان 5.80 وغادي يطلع لنا بجوج. دونك إلا طلع بجوج اش غادي يكون لنا ليفي على سميتو على الكونتيتي ديال لا دوموند او بيان الكونتيتي ديال لا دوموند على ديال لي زوطوبيس. دونك هنا دونك نمشيو غادي نعوضو هنا 5.80 غنزيدو عليها جوج، دونك غتولي 7.80 وغادي نحسبو الكونتيتي ديال لا دوموند يعني معتبرين هاد الاوغمونطاسيون في بي بي بجوج ديال الدولار. دونك الكونتيتي ديال لا دوموند ما كتبقاش هي 6000 ناقص 2000 بي، ولكن كتولي 6200 ناقص 2000 بي. 2000 بي و سي نورمال ان يعني واحد بيان سبستيتي الا طلع فيه الثمن يعني بالفواتير ولا الترونسبور ديال الفواتير غالي، دونك بنادم كيتكب على الطوبيس. دونك الكونتيتي ديال لا دوموند على لي بيس غادا تطلع. دونك فوالا من بعد ما كانت الكونتيتي ديال لا دوموند اللي هي فيكسيا في 4000 ولات الكونتيتي ديال لا دوموند هي 4200. بيان سيغ سميتو لو بري فالبوس كنا حسبناه اللي هو واحد دولار. دونك عندنا واحد سيغ بليس دو كومبيان اللي هو 200 باساجي. ان كانت عندنا كونتيتي ديال لا دوموند هي 4000 ولات 4200. دونك السيغ بليس شحال كيساوي 4200 ناقص 4000 ولا عندنا سيغ بليس في لي باساجي 200 بلاص سيبلومونتير. دونك dernière question je pense. En tenant compte de l'augmentation de 2 euros calculés en P على هذاك البري ديال البي بيان سيغ على لي voitures, quel serait l'ajustement que la commission des transports devrait apporter au prix des billets si elle entend maintenir le nombre d'usagers égal au nombre de places disponibles. Donc si هذيك الكوميسيون ديال الترونسبور بغات تخلي لنا يعني الكونتيتي ديال لا دوموند هي 4000، بغات تخلي لنا الكونتيتي ديال لا دوموند 4000. دونك اش خصها دير؟ دونك بيان سيغ خصها تطلع في لي بري باش يلاه هذوك الناس اللي يعني كانوا كيمشيو في لي فواتير واحد البورسونتاج منهم يرجع يمشي لي فواتير. دونك هنايا كنخدموا بهاد الفونكسيون ديال لا دوموند هذه هي جديده، يعني من بعد ما تبدلات ولاو يعني زدنا هنايا في بيان سبستيتي زدنا فيه جوج ديال الاورو. دونك هنا الكونتيتي ديال لا دوموند تولي لنا 6200 ناقص 2000 بي ماشي 6000. دونك هنايا 6200 ناقص 2000 فوا بي. دونك كنحسبوا النوفو بري خصو يولي عندنا 1.10 دولار. دونك هاد الناس ديال الكوميسيون ديال الترونسبور الا بغاو ان يعني الكونتيتي ديال لا دوموند تبقى هي 4000 خصهم يديروا لنا واحد اوغمونطاسيون ب 10 ديال لي سنت 10 ديال لي سنت باش يلاه يرجع لنا الكونتيتي ديال لا دوموند تيغالا 4000. دونك فوالا بالنسبه لليكزارسيس. اللي عنده شي سؤال يقدر يطرحو بيان سيغ. نقدر نخلط شي حاجه الا غلطت نبهوني.